إدراج تأثيرات صوتية للكائنات. لإدراج تأثيرات صوتية للكائنات أفتح القائمة الخاصة بالتأثير الحركي، ولتكن للكائن رقم 1 من لوحة التحكم Custom Animation. أختار من القائمة المنسدلة الأمر Effect Options. أفتح من نافذة التأثير الحركي قائمة الصوت من بند Sound. أختار من القائمة المنسدلة الصوت المناسب وليكن Chime. أضغط زر OK لتثبيت ما تم اختياره.